عليكم الاخوات، نتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم قلت علاش لا كنخدم في الراندا، قلت علاش لا ما نشاركش معكم بالنسبة للناس المبتدئين اللي ما عمرهم خدموا الراندا. تيقوني ان شاء الله غتعلموا ليها وسهلة بزاف، وكنشكر الناس اللي علموني ليها، منهم عمتي منهم صاحبتي. المهم حتى انا ما كنت كنعرف والو فيها، والحمد لله تعلمت منها وليت كناخذ حتى انا ال pièces وكنخدمهم والحمد لله. يعني شي حاجة اللي زوينة كتخدميها من دارك وفي نفس الوقت كتصوري فليساتك وكتاخدي بهم داكشي اللي بغيتي، واخا فيها شوية تماره ولكن خدمة من دارك ونقيه وزوينه. كيف ما كتشوفوا البنات خدينا هاد البياسه هادي. المهم هاد المرة جات مرة كتجي فيك الكوزه، مرة كتجي فيك simple، المهم هادي تيقولوا لها الحصيرة. اول حاجة البنات خاصها تكون عندنا هما الفنيتات ومخده، يعني باش كنثبتوا الثوب ديالنا على المخدة. سمحوا لي ما بديتش معكم من الاول، بصراحة راه ما كانش عندي الخاطر كاع اني باش نصور، ولكن دابا قلت علاش لا، وبناتي كانوا مبرزطوني حتى همايا، قلت لنا علاش لا نكمل معكم ماشي مشكل. الا شديتوها مزيان ان شاء الله مازال غادي نعاود معكم ان شاء الله طريقه كيفاش البداية ديال باش طلعوا هاد الفريميجه كيف ما كيقولوا. اول حاجة البنات كيف ما قلت لكم الفنيتات ومخده ضروري تكون عندنا، نثبتوا الثوب مزيان على هاد المخدة وناخذوا البنات الحرير ديالنا. انا déjà برماه ومخلياه باش كيجيني ساهل. هانتوما الحرير ديالي كنبرمو على 3 الشعرات عفوا، باش كتجي الخدمة نقية وتجي خفيفة ما تجيش ثقيلة. ماشي على 4، على 3 الشعرات البنات. ثالث شيء خاص يكون عندنا ضروري هاد المقيس يكون حدانا. رابع شيء ضروري تكون هاد ليبره تكون رقم 6 باش كنخدموا بها. المهم بسم الله على بركة الله، انا غادي نكمل معكم، ماشي غنبدا معكم لان بديتها، وان شاء الله راه غنحط لكم la vidéo كيفاش تبداو الخدمة من الاول. بسم الله. اول حاجة كنخشيو الابره ديالنا في الخيط اللي كنكونوا بارمينو على 3 الشعرات. كيكون عندنا هاد سميتو كتكون لينا هاد الخويه هذه ديال ما بين خيط وخيط. كأول حاجة بسم الله غنخشي الابره ديالنا، غنخشيها، كنتمنى يكون التصوير واضح. نخشيوها هنايا في هاد البلايصه ونخشيو الخيط ديالنا، يعني نخشيو الخيط ديالنا في الابره في هذيك الدويره اللي تكونت لينا بعد ما برمنا الخيط. كنزيروا البنات، حاولوا تزيروا باش الخدمة ديالكم تجي مزيره وتجي متقونه وزوينه. هانتوما كيف ما كتشوفوا كنجيو بهاد الدقة الاولى كنخشيو فيها الخيط وكنزيرو. كنجيو عاوتاني الخويه هذه الثانية كنحسبوا، مثلا انا دابا دايرة 36 غرزه، كنحسبوا وكنبقاو غاديين، يعني 63 غرزه كنبقاو غاديين كنحسبوا باش ما تزاق لينا حتى شي وحده، ما تجيش وحده خاوية وحده عامرة. عارفين كيفاش ما نقصد لكم. ها نتوما كنبقاو غاديين وكنحسبوا على الطريقة هذه. نتمنى يكون التصوير واضح. المهم المخدة راه كنشدوها فيها مزيان وكنبقاو غاديين البنات. ها نتوما كنخشيوها هنايا بسم الله. ها 7 8 9. المهم كنبقاو غاديين وحنا كنحسبوا. كل الدروب وإن طالت مسافتها ستنتهي، فاستمع قولا لمن خبروا. كل اللقاءة مهما عشت روعتها مآلها البعد والعبرات والعبر، مآلها البعد والعبرات والعبر. الدار دنيا فلا تطمع بزهرتها، فكل لقي بها يغتالها سفر، فكل لقي بها يغتالها سفر. أمانا أيها الدنيا أمانة، فإن الخير باق في رؤانا. دروب الناس أشتات، وإن على أرض العطاء سرات خطانا، على أرض العطاء سرات خطانا. سواعدنا تعانق كل بذل، وأنفسنا تتوق إلى ذرانا. غصون البذل تزهر حين تسقى، ونحن لها السقاة بعذب مانا، ونحن لها السقاة بعذب مانا. فريق طامح للخير يرجو بأن يلقى الجزاء له جنانا، بأن يلقى الجزاء له جنانا. سيري وبسم الله، فجر الأماني البيض لاح سنا، حتى يلملم شعثنا تحت عرش الله. سيري وبسم الله، فجر الأماني البيض لاح سنا، حتى يلملم شعثنا تحت عرش الله. دار دنيا فلا تطمع بزهرتها، فكل لقي بها يغتالها سفر، فكل لقي بها يغتالها سفر. أمانا أيها الدنيا أمانا، فإن الخير باق في رؤانا. دروب الناس أشتات، وإن على أرض العطاء سرات خطانا، على أرض العطاء سرات خطانا. سواعدنا تعانق كل بذل، وأنفسنا تتوق إلى ذرانا. غصون البذل تزهر حين تسقى، ونحن لها السقاة بعذب مانا، ونحن لها السقاة بعذب مانا. فريق طامح للخير يرجو بأن يلقى الجزاء له جنانا، بأن يلقى الجزاء له جنانا. سيري وبسم الله، فجر الأماني البيض لاح سنا، حتى يلملم شعثنا تحت عرش الله. سيري وبسم الله، فجر الأماني البيض لاح سنا، حتى يلملم شعثنا تحت عرش الله. كل الدروب وإن طالت مسافتها ستنتهي، فاستمع قولا لمن خبروا. كل اللقاءة مهما عشت روعتها، مآلها البعد والعبرات والعبر، مآلها البعد والعبرات والعبر. الدار دنيا فلا تطمع بزهرتها، فكل لقي بها يغتالها سفر، فكل لقي بها يغتالها سفر. أمانا أيها الدنيا أمانا، فإن الخير باق في رؤانا. دروب الناس أشتات، وإن على أرض العطاء هانتوما البنات، كتجي على هاد الطريقة هادي، كتجي زوينة وخفيفة، كتجي زوينة. عاد ملي غادي دير ليها الضريس، راه ما نقولش لكم عفوا، ملي غيدير ليها الطرز الرباطي غتجي غزاله. ما تنساوناش البنات من اللايكات ديالكم والاشتراكات، فضلا وليس امرا. كنتمنى انكم تشاركوا معايا في القناة باش يوصلكم اي جديد. ومازال ان شاء الله غندير معكم الملاقيه، وغندير معكم كيفاش تخدموا الكمايم والكل ان شاء الله. شكرا لكم بزاف. كل الدروب وإن طالت مسافتها ستنتهي، فاستمع قولا لمن خبروا. كل اللقاءة مهما عشت روعتها، مآلها البعد والعبرات والعبر، مآل. ينالها البعد والعبرات والعبر. الدار دنيا فلا تطمع بزهرتها، فكل لقي بها يغتالها سفر، فكل لقي بها.